السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لأول مرة يشوف قناتي ما ينساش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصله كل جديد. أول ما نبتدي كده نقول ايه: اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعتذر يا جماعة عن الفيديو أو البث المباشر اللي فات، لأني فعلا كانت نفسيتي متدمرة. فالحمد لله الناس كلموني وقعدوا يقولوا لي يا موميكي بلاش، انتي بتتعبي على محتواكي ومحتواكي كويس، وشجعوني وربنا يكرمكم. انا بشكركم كتير حبايبي اللي اقنعوني ورجعوني تاني. بشكركم يا حبايب قلبي، ما تحرمش منكم، احلى اخوات في الدنيا. نخش بقى على الوصفه بتاعتنا النهارده وبلاش رغي كتير. طبعا زي ما انتم عارفين احنا داخلين على المدارس، كل سنه وانتم طيبين. عايزين نعمل لاولادنا بقى ايه؟ حاجات نظيفة في البيت، علشان انتوا عارفين ان احنا دلوقتي ربنا يعافي الجميع ويعافينا ويعافي ولادنا كلنا. في كورونا وفي امراض وفي حاجة بره برضو ما بتبقاش نظيفة زي بتاعة البيت. فهنعمل النهاردة شوية فطاير باللبن بالجبنة، وملك عايزة بالنوتيلا نعمل لها برضو شوية، ونعمل سلسلة ايه معجنات كده ان شاء الله عشان المدارس. ان شاء الله تعجبكم، دي اول حلقة فيها ان شاء الله، يا رب تعجبكم. ندخل بقى على المقادير بتاعتنا وعلى الطريقه بتاعتنا. عندي 3 كوبايات ونص من الدقيق، عندي كوبايه ونص من اللبن، عندي بضايه حط عليها كده فانيليا، وعندي معلقه سكر كبيره، ومعلقه صغيره من البيكنج باودر، معلقه كبيره فانيليا، نص معلقه من الملح، وعندي هنا هاخد ايه معلقتين من الزيت دوت. تمام. ننزل بقى ايه بالمكونات الجافه بتاعتنا اللي هي السكر والبيكنج باودر والفانيليا، قصدي والخميره والملح. هنزل عندي بيهم كده. نقول مقاديرنا تاني، انا هكتب لكم برضو المقادير في صندوق الوصف. عندي 3 كوبايات ونص من الدقيق، كوبايه ونص من الحليب او اللبن، بضايه، وطول البضايه هتبقى ريحتها زفره ومش لا مش هتحس بيها اصلا خالص، هتدي طراوه كمان للمعجنات بتاعتنا النهارده. وعندي كمان ايه معلقه كبيره من الخميره، معلقه كبيره من السكر، نص معلقه من الملح، معلقه صغيره من البيكنج باودر، ومعلقتين من الزيت. تمام. حطينا المكونات الجافه بتاعتنا، هننزل بقى بمعلقتين كبار من الزيت بتاعنا. بسم الله. ودي واحد، ادي معلقتين من الزيت. طبعا انا حاطه طبعا على البضايه دي حاطه عليها فانيليا، مش هتحس بيها خالص اصلا. قلب بقى دول كده مع بعض. لايكاتكم الجميله بقى يا حبايبي، وشجعوني كده. ان شاء الله الفطاير دي هتعجبكم وتنول رضاكم باذن الله. قلبنا اهو كل المكونات. هنزل بقى على الحليب بقى واحده واحده كده، اشوف هتاخد قد ايه. طبعا هشيل معلقه بقى خالص، احنا ايدينا نظيفه وغسلينها، وهنعجن بايدينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو. نحتاج بقيه اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تحطيش اللبن كله مره واحده، عشان ايه؟ ولا تحتاجي دقيق ولا تزودي دقيق ولا اي حاجه، يعني ايه؟ حطي كده بالتدريج واحده واحده لحد لما تشوفي العجينه بتاعتك محتاجه حطي لها، مش محتاجه خلاص. انما لو حطيتي بقى تحطي مثلا اللبن كله، ممكن الدقيق بتاعك ما ياخدش اللبن كله، لان الانواع الدقيق بتختلف من نوع لاخر. تمام. حط كمان بق لبن. هعجنها بقى يا جماعه لمده 7 دقايق كده، وهرجع لكم اوريكم القوام بتاعها. تمام، عشان بس ما اطولش عليكم الفيديو يبقى طويل ورخم. بصوا يا حبايبي، عجنتها اهو لمده كده 7 دقايق. بصوا العجينه بقت جميله ازاي. ودهنت البوله زيت كده وحطيتها، وهسيبها بقى ايه اغطيها وهسيبها لما تخمر، وبعد كده هرجع لكم. ولو انتي مستعجله عليها ممكن تولعي الفرن 5 دقايق وتطفيه،
وتحطيها ربع ساعه كده هتلاقيها خمرت معاكي. تمام. خلاص يا حبايبي كده العجينه بتاعتي خمرت، بس انا البوله بتاعتي عشان كبيره اهي. بسم الله ما شاء الله. نديها بقى البوكس كده، طلع منها بقى الهوا ده. شايفين العجينه خمرانه وجميله ازاي؟ شيلها بقى من البوله خالص. بسم الله. ونبتدي نطلع منها الهواء. العجينه هشه وجميله وطريه. ونبتدي نقطعها بقى الحجم بقى اللي انت عايزاه قطعيه. تمام. انا هقطعها كده قد ايه مثلا اهو. مثلا الحجم ده حلو قوي بالنسبه لي. هوريها لكم برضو. ايوه كده خلاص امشي بقى. الصاج بتاعي بقى هدهنه كده مسحه زيت كده عشان الفطاير بتاعتي ما تلزقش معايا. مسحه بسيطه خالص من الزيت يعني. وجبنا الحشوات بتاعتنا. الحشوه بقى اللي تحبيها بقى. عايزه تحشي بسطرمه، عايزه تحشي نوتيلا، عايزه تحشي جبنه اسطنبولي، عايزه تحشي جبنه دومتي، اللي يريحك. عايزه تحشي جبنه رومي. الحشوه دي بتاعتك انتي واللي يريحك انتي. العجينه مش العجينه يا جماعه تحفه بجد يعني بجد. بصوا انا لسه عاملاها اهو ارتاحت. هبتدي بقى ايه ابطط العجينه بتاعتي اهي. مش هرققها قوي يا دوبك بس ايه اهو سنتي واحد بس. وهقلبها كده علشان ايه احط الحشوه بتاعتي اهو كده. الحشوه دي بتاعتك انتي اهو. وابتدي بقى ايه اقفلها على بعض كده اهو اهو. اقفليها كويس بقى كده اهي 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 اهي. الحجم ده حلو قوي شايفين. وارص بقى عندي الفطاير بتاعتنا. عملنا الصاج ده بسم الله ما شاء الله. الصاج ده كبير. وعملنا كمان صينيه اهي. يعني لو هنشتريهم من بره دول شوفوا هنشتريهم بكام. بصوا عندي بيضايه كده وحطيت عليها حبه لبن اهو. ما تقوليليش بقى هتبقى زفره ولا مش ولا هتبقى زفره ولا حاجه اهو. هقلبهم كده كويس وهدهن بيهم ايه الوش بتاعي. تمام. عايزه بقى تحطي سمسم حطي، عايزه تحطي حبه البركه حطي، انتي ومزاجك وانتي وراحتك. ندهن بقى الوش بتاعنا كده بسم الله اهو. طبعا ولعت الفرن يسخن على 180. احطها في الرف اللي في النص. هتاخد قد ايه؟ تاخد تلت ساعه ان شاء الله معانا اهو كده اهو. ندهن كل الوش بتاعنا كده. ده اللي هيديني بقى اللون الجميل الجولد الاحمر الجميل ده. وما خدوش معانا اي حاجه. وزي ما قلت لك لو انتي مستعجله مش عايزه تقعدي لحد ما يخمروا، ولعي الفرن وحطيهم في الفرن ربع ساعه. يعني ولعي الفرن وطفيه وبعد كده حطيهم. هتلاقيهم ما خدوش معاكي ربع ساعه في الخمر بتاعهم. وهتعمليهم لاولادك وهيتبسطوا بيهم وهيبقوا بالف هنا وشفا ليهم يا رب.
اهو. ندهن بقى كله. حتى عملت كمان كده 4 كده ساده برضو عشان اوريهم لكم. وعملت ايه بالموتزاريلا، وعملت بالنوتيلا، وعملت بالجبنه اللي هي الدومتي. لو عايزه تعملي باي حاجه بقى، اي حشوه، الحشوه دي بتاعتك انتي بشوقك انتي وبراحتك انتي. تمام. خلصنا كده. نعمل ايه بقى؟ نجيب السكينه بتاعتنا عشان هنديها شكل بس. نعمل كده اهو اهو كده اهو كده اهي اهي شكل بس اهي كده. هتدي معاكي شكل حلو قوي اهي. احنا بمجرد ان احنا ايه هنعمل شكل بس كده في الفطاير بتاعتنا بالسكينه، يعني ما تغرزيش قوي لتحت، بمجرد انك هتعملي بس ايه شكل بس كده في الفطاير. تمام كده اهو. بصوا اهو يا دوبك بس كده اهو. انت مش هتقطعيها يعني بتاعتنا. وغطيتها لما طلعت من الفرن. شايفين الجمال؟ شايفين الفطاير عامله ازاي اللي بالشوكولاته اهي اهي. بصوا اهي. واللي بالجبنه اهي. بسم الله اهي. شايفين الفطاير هشه من جوه ازاي. اللي بالجبنه الموتزاريلا اهي برضو. بصوا شايفين الجبنه بتشد ازاي. بصوا اهي. يا رب الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب لمطبخ ام ميكي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهي عشان هي الكاميرا اصلا ظلماها. بصوا والله الفطاير تحفه وجميله. وحياة ربنا الطعم، وحياة ربنا الطعم. وابو ميكي ده والله اهو وبيقول لي تحفه، وانا مش بجاملها مع انها لسه سخنه. يعني هي لما تبرد هتحلوي كمان. يا رب الفيديو النهارده يعجبكم وينول رضاكم. وعايز اقول لكم على حاجه، لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب من مطبخ ام ميكي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعايز اقول لكم على حاجه قبل ما تختم حبيبتي مراتي، ان طعام المؤمنين فيه شفاء. انا كان عندي كورونا وخفيت لما اكلت حته من حبيبتي. لا ما صدقوش، ما كانش عنده كورونا ولا حاجه. يلا اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.